السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للإيبوكسي برايمر والتنر بتاعه، بنيجي نخف الإيبوكسي برايمر بالمصلب صح، والتنر بتاعه صح بيكون خفيف، وأنا عاوز أرش بيه حاجة أخليه يرمي معايا فيلم عالي عشان ألم اللي بيه. هرش في حاجة أنا عايزه يدي تقيل. واحنا بنقول، او مش احنا اللي بنقول، يعني الدعم الفني او النشرة الفنية بتقول مهم جدا التنر على الايبوكسي برايمر. يعني انا عن نفسي شخصيا تجربة جربت ارشه بالتنر وبدون تنر، التصاقه على المادة او الخامة اللي بترش عليها بالتنر بيكون اقوى وافضل من رشه بدون تنر. دي عن تجربه شخصيه انا عملتها، ان شاء الله اسيبها لكم بردك في التعليق المسبق للي حابب يشوفها. يعني عملنا اكتر من مره ورشيناه على كان اكسدام، مجرد تجربه رشيناه بتنر وبدون تنر. لكن لو انت عاوز ترش بدون تنر، يعني انصحك بحاجه، ولكن ترجع برضك للدعم الفني بتاعك فيها. لو انت عاوز ترمي فيلم عالي وعاوز تحط المصلب، بس حط المصلب صح، يعني ولا تقلل ولا تزود في المصلب، وما تحطش التنر. لكن في اول وش هترشه على المعدن اللي انت هترشه الخاص بيه، سواء هو فايبر جلاس مثلا، او سواء هو حديد او الومنيوم او صاج مجلفن او رش اول وش بطريقه خف صحيحه، التنر بتاعك صح. وبعد كده في تاني وش، في تاني طبقة، الغي التنر ماشي، لكن اضمن اول وش بالتنر. ليه؟ التنر زي بيعمل عملية تسييح للدهان او فرد للدهان، بيبدأ ان هو يتفرد بشكل سليم، ينزل في المسام بشكل سليم، الالتصاق يحصل بشكل سليم. بعد كده في تاني وش بقى خفه بدون تنر ماشي، بس ترجع الاول ايه للدعم الفني بتاعك. انت هنا ضمنت التصاقه بالماده الغريبه اللي عليه، اللي هو ينزل عليها سواء هي حديد او ان هو هينزل في المسام بفرده صح، اللي هو الفلو بتاعه صح، التصق صح. بعد كده بقى الدهانات اللي هتنزل مش هتنزل على المعدن، هتنزل على اول طبقه منه اللي هي نزلت واخترقت الماده والمسام بتاعتها صح. يعني دي انصحك بيها، ولكن ترجع دايما للدعم الفني والنشره الفنيه بتاعتك. ولكن هنا انت ايه يعني رايي في الموضوع ده؟ انت ضمنت الالتصاق خلاص، استفاد بقى. اي حاجه هتنزل عليه خلاص، هو ايبوكسي زيه هينزل عليه، ولكن بدون تنر. خلاص ال اول طبقه التصاق انت عايزها انت كده ضمنتها الحمد لله. خلاص بعد كده هينزل عليه هيمسك فيه ان شاء الله، مفيش اي مشاكل. بس ترجع، معلش بنأكد على الكلام ده دايما عشان خاطر الفصل في القصه دي بيكون للنشره الفنيه والدعم الفني، لان هو ده اللي بيديك الضمان او الجرانتي على المواد. يعني احنا اي حاجه بنعملها الحمد لله دايما بنرجع للدعم الفني الخاص بينا، لان هو ده اللي بيدينا الضمان على المنتجات والمواد، لان دي اللي على اساسها بندي ضمان للناس، او سواء زبون او سواء عميل او وهكذا يعني. واللي عنده اي اضافه او اي ليك خبرات بخصوص الموضوع ده، يا ريت تسيبها لزمايلك في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.